الحمد لله حمدا دائما أبدا. إلهنا لك الحمد عند كل طرفة عين، لك الحمد عند كل غفوة عين، لك الحمد عند كل فرحة عين، ولك الحمد عند كل دمعة عين. إلهنا لك الحمد والشكر، بلغتنا أولى ليالي العشر. إلهنا نعلم أن من خلقك من قبضت أرواحهم في مثل هذه الليلة. اللهم وكما أكرمتنا بطول البقاء وأوقفتنا في ليلة الرجاء، في ليلة الصلاة والسلام على خير الأنبياء، اللهم اكتبنا فيها وفي عشرنا كلها من العتقاء. اللهم اكتب فيها نجاتنا وخلاصنا من ذنوبنا وهمومنا وأحزاننا وأثقالنا وأمراضنا. اللهم ووالدينا وأهلينا وكل أحبابنا. اللهم اجعلنا فيها ممن حققت آمالهم وأصلحت أحوالهم وأمنتهم مما يخيفهم وصرفت عنهم ما يقلقهم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنه الناس ولا تؤاخذنا بما يقوله الناس، واغفر لنا ما لا يعلمه الناس، واكفنا برحمتك شر الجنة والناس، وارفع عنا وعن والدينا وزوجاتنا وأهلينا كل ضر وشر وبأس. جملنا ما أحييتنا، عافنا ما أبقيتنا، بارك لنا فيما أعطيتنا، احفظ لنا ما أوليتنا، ارحمنا إذا توفيتنا. إلهنا نسألك رحمة منك لا تبقي لنا بؤسا، وغنى لا يبقي لنا فقرا، وعزة لا تبقي لنا ذلا. إلهنا نسألك اللطف في كل ما قضيت والمعونة على ما أمضيت. أنت الثقة لمن توكل عليك، والعصمة لمن فوض أمره إليك. اللهم أكرم وجوهنا بعظيم غفرانك، ويسر لنا طريق جنانك، وقنا حر قبورنا ونيرانك، وقنا حر قبورنا ونيرانك. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المرجوة من ليلة الجمعة بقلوب خاشعة وأيد طامعة وأعين دامعة. اللهم عمنا بالرحمة والرضوان، وعاملنا باللطف والإحسان،
واجعل عاقبة أمرنا العفو والصفح والعتق من النيران. اللهم إن قلوبنا الضعيفة بيدك، ونحمدك أنها بيدك لا بيد غيرك. إلهنا يا من تملك هدايتها وسعادتها، اللهم املأها هداية وسعادة، واغسلها من الهموم والغموم والأحزان والآلام والأنكاد والخوف والقلق والاضطراب يا عظيم الجناب. اللهم كما أكرمتنا بإدراك العشر فأكرمنا بإدراك ليلة القدر، واكتب لنا فيها العتق وعظيم الثواب والأجر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فجأة الخير وخبر الخير وبشرى الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خص الحاضرات الكريمات الطاهرات من أمهات وشيخات وزوجات وأخوات وبنات وقريبات وفضليات، خصهن بمزيد حبك وجميل كرمك ولطيف فرجك وعظيم عفوك ورحمتك وعتقك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد، وارحم شيخنا خليفة بن زايد ومن انتقل إليك من حكام الإمارات. اللهم احفظ شيخنا وولي أمرنا محمد بن زايد، اللهم اسعده ونوابه وحكام الإمارات وولي عهده الأمين. اللهم صل على نبينا محمد صاحب الكتاب الأبقى والقلب الأتقى والثوب الأنقى، وسلم تسليما كثيرا.